بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقنا حظ الدنيا ونعيم الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعة، احنا هنا في زفتة، بين زفتة وبين متغمر، هي المعدية. عاوز تروح زفتة عدي بالمعدية، عاوز تروح متغمر عدي بالمعدية. هنا أنا بصور لكم متغمر من زفتة، وهنا متغمر، هنا الجامع الكبير شكله ما شاء الله يفرح. هنا الكورنيش بتاع متغمر، والناحية التانية دي هي زفتة. اللي ما يعرفش متغمر يا جماعة، دي مركز المحافظة المنصورة، والمركز متغمر، واحنا تبع محافظة الدقهلية. طبعا هنا هنعمل محشي كوسة ومحشي بتنجان، ومين ما بيحبش الكوسة ومين ما بيحبش البتنجان. هنا هنجيب طبعا البصل ونقطعه. هنا يعني انا بقول لكم بقطعه، يعني هنا قطعناه خلاص. هنا نحط السمنة ونحط الزيت. نزلنا بالزيت اهو، سيبهم بقى يتفاعلوا مع بعض كده عشان يدوبك بس يصفروا. بصوا يا جماعة، ما تحرقوش البصلة، هتدوكوا تيست طبعا ومرارة في القلب المحشي. وما تخلوش يعني البصلة توصل ان هي تبقى محروقة، لا طبعا كده مش صح. انتي خليكي قطعت البصلة، حطيت الزيت، حطيت السمنة، وقفي بس قلبيهم تقلبتين وانزلي بالطماطم، وسيبي بقى كله يتناغم مع بعضه، وهتسبكي ده احلى تسبيكة. طيب بصوا هنا بقى ايه، يعني ما لحقتش حتى تحمر، يعني تصفر حتى، كان صفارة على خفيف كده يعني. هنا نزلنا بالطماطم، وهنا كانت اتسبكت تسبيكة ما شاء الله مرملة، وايه حاجة كده تفتح النفس. هنا الخضار، وهنا الرز ده يا جماعة مش بيتنقع ابدا، بتاع المحشي عشان ما يعجنش منك. الخضار بتنقعيه شوية بتاع 5 دقايق كده، بتنقعيه سليم وبتغسليه سليم، وبعد كده تقطعيه وتسيبيه يتصفى براحته على ما تكوني عملتي على التسبيكة. اهي التسبيكة اهي كانت اتعملت وكانت بردت شوية. وهنا بقى التركية بقى، هنا بقطع بصلاية واحط عليها البهارات بتاعتي 7 بهارات، وبحط فلفل اسمر وكمون، وبنزل بعد ما بخلص الخلطة خالص بحطهم. تاكلي احلى شوية بقى محشي بتنجان وكوسة يستاهلوا بقكم. هنا اهو بحط الملح بتاعي، الملح بتاع الخلطة بتاعة المحشي يا جماعة لازم يكون زيادة سن بسيطة، مش زيادة قوي عشان ما يحدقش منك. هنا اهو. دي الضرة بقى يا جماعة، ده الكنج بتاع الفيديو. طيب هنا الضرة دي جزء من الجاموسة، حاجة كده كأنك بتاكلي سمنة بلدي. الخير بقى اللي عارف الضرة دي، يعني اللي عارف الخير كله. ده أكل دسم طبعا، اوعي اوعي يحس كأنك تاكليه بعد المغرب، اوعي، ده غدا ويكون غدا بدري عشان نعرف ننام ايه خفاف خفاف. ومفيش خفاف في الفيديو ده، بس يلا. المهم حطينا الطماطم وحطينا البصل، وهننزل بالبهارات ونديهم تقليبتين 3 4 كده اهو. هنقلب اهو. هنحط دلوقتي البهارات، بهارات اللحمة يا جماعة: فلفل اسمر، كمون، ورق لوري. بس انا مش عارفة هنا نستحط ورق لوري ولا ايه. المهم، عايزة لو عندك بالجزر بقى بيخلي اللحمة اقسم بالله سكر، وبيخلي الفراخ برضو سكر. يعني هو الجزر عامة مطلوب في الزفر، يعني في تسوية الزفر. هنا حطيت الفلفل الاسمر وحطيت الكمون، واسيبهم بقى مع بعض كده. هنا كنا جايبين لحمة طبعا، لأن يعني ايه، في ناس كانت خايفة من الضرة دي عشان كنا أول مرة نجربها، بس حاجة كده أقسم بالله يعني ايه، نغم يعني. دوم بقى ده تقليبتين. يعني ريحة التشويحة دي يا جماعة بتاع اللحمة والفراخ عندنا والله العظيم بتجيب آخر الشارع. جميلة جميلة. بصوا بقى، طبعا غسيل اللحمة بتعملي لها محلول مية عادي من الحنفية، متكونش سخنة طبعا، بتكون عادية خالص. فترة يعني
تحطي شوية سكر شوية ملح طماطمتين طماطمية تقطعيها يعني في قلب المية وتحطي الزفر بتاعك ده نقع عايزة تحطي شوية قرفة أو جنزبيل في النقع ده حطي بيخلي الحاجة ما شاء الله لا زفارة ولا حاجة بيسحب أي دم زايد فيها دي بقى التركة اللي أنا بقولكوا عليها أقطع بصلاية بعد ما بعمل خلطة المحشي وبحط فيها السبع بهارات والتوابل بتاعتي فلفل أسمر وكمون وانا بتحضرهم عندي في البيت مش بشتريهم جاهزين بس لو انتي عطارك مضمون عادي اشتري منه عادي ودام انتي ضامناه يعني طبعا بقلبهم اهوت واقوم نازله بهم على الخلطه بتاعه المحشي هنا بقى يعني هنا بقى بصوا بقى كانت اتشوحت بقى خلاص بصوا بقى المرتة بتاعتها عامله ازاي شفتوا الريحه جايبه اخر الشارع احنا بنحب نحط طماطم يا جماعه مع اللحمه ومع الفراخ وكده عشان بحس ان هي يعني بتشيل اي زفره فيها هنا خلاص كانت اتشوحت اهي وننزل عليها بالميه انا بوريكم بس المرتة اللي نازله منها بعد التشويح مش ملسوعه ولا اي حاجه تشويحه يا جماعه ما تخليش اللحمه تتحمر منك ولا تتلسع منك عشان ما هتلاقي طعم في الشوربه مش هيعجبك طبعا الملح بتاع الشرب بتاع اللحمه ما بيتحطش ابدا اللحمه الحاجه الوحيده اللي ما بتحطلهاش ملح في الاول تستوي تلات ارباع استوى وينزل لها ايه الملح تخشي المطبخ ما تخافيش والله كل حاجة سهلة بس مع الوقت طبعا مش هقولك انت هتطلعي بيرفكت من اول مرة لا طبعا هتتعلمي احنا مش نازلين كلنا متعلمين يعني هنا ما شاء الله بصوا انا بس يا دوبك حطيت المية وبصوا منظر الشوربة عامل ازاي طبعا بتحطي يعني اللحمة بتاعتك او الزفر بتاعك في حلة واسعة شوية نسبيا يعني عشان ما تضطريش كل شوية تزودي مية بصوا بقى منظر الشوربة حتى لسه يعني خلاص بقى هي لسه اصلا حتى ما خدتش اول غلوة دي بس حطيت المية بس وما شاء الله دهبي وجميلة طيب هنا بقى المحشي البتنجان والكوسة يا جماعة الخضار بتاعهم عبارة عن ايه شبت بقدونس الكزبرة تبقى قليلة شوية يعني دي حلاوة المحشي البتنجان والكوسة كأنك بتاكلي كفتة بتحشي المحشية تلات ارباعها بس وتسيبيها كده عشان ايه بقى المحشي نازل متفرفط وحلو هنا بقى طلعت الضرة بقى والله من غير اي اضافات طلعتها مسلوقة حطيتها في الفرن طلعت سمنة بلدي بصوا بقى يعني والله منظرها يفتح النفس كنا جايبين لحمة محدش دق اللحمة كل اللي كل ضرة او اللي اسمها اللحمة البيضة هو الجزار قال لنا اسمها لحمة بيضة بس احنا عارفين يعني ان هي ضرة كانت بتيجي يعني قطع كده مع اللحمة ماما كانت بتجيبها مع اللحمة بس احنا بقى جبناها على بعضها وقلنا ايه ناكلها عشان احنا بنحب طعمها يعني كلنا بصوا بقى جمالها طالع منها سمنة بلدي هنا بقى كان المحشي بتاعنا استوى المحشي بتاعنا استوى اهو قرن الفلفل بقى اللي هو الحامي ده حاجة حكاية لوحده يعني هنا كان حد بيدوق المحشي ما كانش قادر يستنى وقعت منه تاني بصوا بقى المحشي مش مزيت اللي هو يصدك عن الأكل لا جميل والله بصوا ليه لمعة كده مش مزيت اللي هو تقرفي حتى تمسكيه وتاكليه بإيدك لا دي كانت صينية من الصواني ما شاء الله لأن احنا كنا عاملين كمية محشي ما شاء الله يعني حاجة كده يعني ايه يستاهل بقكم بصراحة خلي الطماطم بتاعتك مظبوطة الملح مظبوط بيبقى زيادة شوية في المحشي عشان يدوله طعم لأن المحشي ما بيبقى دلع ما بيتاكلش بخار طالع بقى حاجة كده يعني ايه عظمة عذرا على المنظر يا جماعة بس اللي كان بياكل ما قدرش يستحمل من حلاوة المحشي حتى ما استنوش اقدم في اطباق ولا اعمل يعني ايه شغل الفيديوهات ده بس يلا ده ما شاء الله اهو دي بقى الذرة اهي او اللحمة البيضة ويا رب النهاردة نكون افدناكم
هي لها طرق تانية إن شاء الله نبقى نعملها بطرق تانية بإذن الله، نقدر نفيدكم بطريقة تانية. هنا خلاص أهو ما شاء الله، ويا رب تكونوا استفدتوا مننا حتى لو بمعلومة بسيطة، ونكون خفاف على قلبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.